حلوة عمالة يا اختي تعيطي تعيطي. جارية يا بت، هو محدش غيرك يا اختي اتسجن ولا هما يا اختي جايبينك هنا تقلبي علينا المواجع؟ هو حدد اسلكه على طرف انت وهي، سيبوني في حالة الله يسيبكم اللي فيها مكفيني. وانتي بقى يا حلوة اللي هتدوسلنا على طرف، اوعي ايدك. الله، ده انا قلت البت حلوة وفرضة نفسها علينا، ويمكن تكون لا من ولا حاجة. بقول لك يا منك لا، ابعدوا عني بدل ما اطلع غل فيكم، ابعدوا عني بدل ما اذيكم. ده انت امك داعية عليك النهارده ويومك مش معدي، وقال على رأي المثل اللي ما ربوش امه وابوه يربيه البرش. اوعي اوعي بقى، تعالي بقى انا هوريك. شوف يا بارا منك ليها، انا لا جاي اركب على حد ولا جاي اعمل عوق، بس اللي هتيجي على سكتي هشوطها، فاهمين؟ فاهمين يا اختي فاهمين. اقعدي. اوعي يا اختي كده. ايه ده انت يا حلوه غاليه؟ مش بكلمك يا بنت، انت غاليه. ايه يا ست، انت عايزه مني ايه؟ انت لسه يا دوب داخله من باب الحجز. عشان تعرفي ان انت غاليه عندي يا غاليه. بصي يا حبيبتي، في ناس تقيله بره قوي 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 بيبلغوك رساله، بيقولولك سكتك اللي انت مشيتي فيها لوحدك هتمشي فيها برضو لوحدك، وشلتك اللي انت شلتيها برضو هتشيليها لوحدك، لسانك جوا بقك ما يطلعش علشان خاطر هيزعلوكي ويزعلوا حبايبك جوا وبر. نوح، بكره انت نازله النيابه، لسانك جوا بقك ما يطلعش، فاهمة؟ فاهمة، حاضر. قولي لهم إن أنا اتعلمت، مش هاجي جنبهم تاني. مش محتاجين يعرفوا، هما لهم عينين هنا وبره. حاضر. بتاكلي إيه يا مارة أنت وهي؟ هات يا بيت، هات. لا مش عايزة ديات اللومة اللي هناك دي. قوم. هات المخدة دي.